السلام عليكم. نشرح في هذا الدرس عن higher order function أو الدوال ذات المستوى العالي. في البداية لو أعرف function وليكن اسمها مثلا sum، وهذه الفانكشن تستقبل 2 بارامتر، تطبع لي رسالة ولتكن مثلا sum يساوي ومن ثم قيمة A زائد B، أو حتى ممكن أنه نعرف متغير ثالث. يعني بداخل الفانكشن ممكن نعرف متغير ثالث وليكن مثلا اسمه total، وهذا التوتال يساوي A زائد B، ومن ثم السم يساوي قيمة التوتال. طيب هذه هي دالة اعتيادية. الآن لو أريد أستدعي هذه الدالة ففقط أكتب sum ومن ثم أمرر 2 بارامتر، على سبيل المثال 3.5 بهالصورة هذه. الآن المفروض 3 مكان A وال5 مكان B، ومن ثم التوتال يساوي 3 زائد 5 8. إذا السم يساوي التوتال، وبالنهاية نضغط ران. إذا السم يساوي 3 زائد 5 هو 8. الآن نريد نستخدم الهاير اوردر فانكشن. في الحقيقة فكرة الهاير اوردر فانكشن بأنه أنا أمرر دالة بداخل دالة ثانية. أوكي؟ إذا أعرف دالة ثانية وليكن مثلا اسمها HOF، اختصارا للهاير اوردر فانكشن. هذه الدالة تستقبل parameters، إذا x و y و z، ومن ثم لنفرض أنه هذه الx هو رقم وهذا الy هو رقم، يعني مثل ما عندي 3 و5 فممكن أنه نضعهم مكان الx والy. هذا الz فلنفترض بأنه هو دالة، يعني فلنفترض أنه هذه الدالة HOF تستقبل 3 بارامتر، 3 متغيرات. الأول والثاني هم متغيرات نوعهم انتجر، وعرفنا بأنه لا حاجة لتعريف نوع المتغير، فلهذا أنا ما كتبت النوع انتجر. والمتغير الثالث الزد هو عبارة عن فانكشن، وكذا ما كتبت نوع فانكشن لأنه مو بحاجة إله. طيب في النهاية شو اللي يسوي؟ اللي يسوي هذه الفانكشن بأنه هو اللي يستقبل الإكس فاصلة الواي. أوكي؟ الآن لو أريد أستدعي هذه الفانكشن فبالتالي أكتب HOF، هو يخبرني بأنه هي تستقبل 3 متغيرات. الأول والثاني يكون نوعهم integer، والثالث يكون عبارة عن دالة. إذن سوف أمرر هذه الدالة اللي اسمها sum بداخل HOF. إذا راح أكتب sum بهالصورة هذه لكن بدون أقواس، بهالطريقة هذه. لو أضغط run من جديد نشوف إلى نطبع لي نفس الناتج، sum يساوي 8، ولكن الكود أصبح معقد أكثر باستخدام الهاير اوردر فانكشن. طيب كيف تم هذا البرنامج؟ في البداية أنا عندي 2 فانكشن. الفانكشن الأول اعتيادية هي sum، والفانكشن الثانية هي higher order function. في النتيجة أنا استدعيت الهاير اوردر فانكشن، فيخبرني البايثون بأنه هذه الهاير اوردر فانكشن تستقبل 3 بارامتر، على أن يكون الأول والثاني نوعهم مثلا integer، والثالث هو عبارة عن فانكشن. والدليل على هذا أنه عندما أراد أنه يستخدم البارامتر الثالث اللي هو z، اللي عمله بأنه z of الx والy، يعني مرر الx والy بداخل الz. هذا يعني أنه z هي عبارة عن فانكشن. إذن الأول والثاني هي عبارة عن عددين integer، والثالث فعلا مررت له فانكشن. إذا مررت هذه فانكشن sum بداخل البارامتر الثالث، الثلاثة مكان الx، والخمسة مكان الواي، والفانكشن sum مكان الz. الآن هو اللي عمله بأنه z of الx والواي، كأنما اللي عمله بأنه sum of 3.5. باختصار كأنما يعني استدعى دالة السميشن مثل ما كتبنا في البداية، دالة السميشن، ومررنا العدد الأول 3 والعدد الثاني 5. العدد الأول 3 مكان ال A، والعدد الثاني 5 مكان ال B، من ثم خزنهم بالتوتال، ومن ثم طبع السم يساوي قيمة التوتال. إذا هذا باختصار هو مفهوم الهاير اوردر فانكشن، أنه أنا أمرر فانكشن بداخل فانكشن أخرى. كذلك
ممكن مثلا هذا الشيء يتم باللامدا اكسبريشن، يعني بدل ما امرر فاكشن هذه اسمها السم اللي هي فاكشن اعتيادية، ممكن امررها بصيغة اللامدا اكسبريشن. يعني حاليا هذه السم ممكن نسميها مثلا sum1، وايضا هذه هي sum1. ممكن اكتب sum2، اذا sum2 تساوي لامدا ومن ثم اي فاصلة b اللي هي الباراميترز فتكتب بهذا المكان، ومن ثم كولون، ومن ثم اطبع هذه الرسالة ولتكن مباشرة يعني a زائد b، يعني بدل هذه التوتال استخدم مباشرة a زائد b بهالصورة هذه. الآن هذه sum2 هي مشابهة للsum1، تستقبل 2 باراميتر a و b، ومن ثم تطبع لي sum يساوي قيمة a زائد b. إذن ممكن أنه أمرر الsum2 بدل الsum1، ولكن أيضا ننتبه بأنه عندما نمرر فاكشن فنمررها بدون أقواس. إذا نضغط رن من جديد، شوف إن ظهر لي sum يساوي 8. إذا فهذا هو باختصار موضوع الهاير اوردر فاكشن.